لعاشقات الاناقه، وفرنا لكم واحد ال collection رائعة بامتياز، شي حاجة ما دايراش البنات، شي حاجة غتلبسيها بوحديتك. Une très grande marque تركيه، شي حاجة مخدومة ومتقونه، ماشي n'importe quoi، ماشي غير الزواق، شي حاجة هكا مفيكسيه، الحجر كله fixé. يعني شي انا بعدا هاد الماركة هادي حمقتني وهبلتني وما خلاتليش العقل. حتى الثوب ديالها صيفي بامتياز، c'est du Tencel البنات، ماشي n'importe quel Tencel، le 100% Tencel ديال تركيا. Donc شوفوا لي الموديل كيفاش كيجي، ودابا غنعطيكم ال détail ديالو. شوفوا كيفاش كيجي le pantalon، كيفاش كيجي large، و la tunique الفوقانيه، السيدات اللي ما كيبغيوش الطويل بزاف، donc كيجي على هذا الشكل هذا. انا غنوريكم le détail ديالها في l'article. Alors شوفوا لي الموديل كيفاش كيجي، نقرب لكم باش تشوفوا كيفاش كتجي الخدمة ديالو. لابسه شي حاجة بوحديتك، unique، مخدومة vraiment، هادشي ما تخافيش منه، vraiment pressé. ها نتوما شوفوا، ما شاء الله، فيه 90% Tencel البنات، 90% ال Tencel الغزال اللي كيكون. إيه، راه نتوما عارفين ال Tencel ديال تركيا راه ماشي هو ال Tencel اللي كتلقاو داير في السوق. Le Tencel ديال la Turquie qualité premium، وفيه 10% polyester. Donc هذا فيه 90% Tencel. Donc كيجي فيه هكا هاد الجويبات بحال هكا وسدادات، شوفوا كيفاش دايرين. شوفوا ليا l'accessoire ديال السداده، شفتوا؟ ها نتوما شوفوا، راه كيطرط هكا بالطرطاقات، شفتوا؟ ساهل في اللبسه، بالطرطاقات كيجي يا سلام، شفتوا؟ كتجي غزاله les accessoires ديالها. وغنوريكم le pantalon حتى هو كيفاش كيجي. Le pantalon ديالها كيجي هكا large، وما نقول لكمش la qualité ديالو راه باينة من الفيديو، qualité الثوب ديالو طايح، شي حاجة يا سلام. عندنا فيها les couleurs، ان شاء الله غنحاول نوريكم les couleurs ديالهم كاملين. بالنسبة لهذا راه تقدروا تلبسوه حتى هو avec un basique من التحت وتخليو la veste محلوله، لك الاختيار، يا تلبسيه هكا يا تلبسي avec basique. بالنسبة للمقاسات البنات ديال هاد l'ensemble، فيه من 40 حتى ل 50. اللي لابسه انا راه taille 48، السعر ديالو 850 درهم، prix promotionnel، عوض 1400 درهم. هادو خديناهم حنايا en promotion، داكشي علاش الثمن il est promotionnel، sinon la haute saison ديالو كيتباع ب 1400 درهم البنات. Donc 850 درهم غتاخدي un ensemble de haute qualité، 90% Tencel، شي حاجة يا سلام. ونشوفوا لون، يلا شوفوا ليا l'autre couleur في هذا الموديل هذا كيفاش جات. يا سلام يا سلام يا سلام، couleur غزاله، tissu غزال، décoration ديالو زوينه، vraiment فن. هذا الحجر هذا راه fixé، vraiment fixé، ما تخافوش منه. Une marque très très reconnue في تركيا، ماشي n'importe quelle marque. انا كنجيب لكم غير la haute gamme، الصراحة كنخليها للناس ديالي اللي كيبغيو la haute gamme. شوفوا ليا كيفاش دايرين الصديفات، les accessoires ديالهم فنين فنين. Donc المقاسات البنات من 40 حتى ل 52، ياك؟ ولا ل 50؟ من 40 حتى ل 50 البنات، من 40 حتى ل 50. الثمن ديالهم promotionnel حيت حنا خديناهم promotionnel، 850 درهم عوض 1400 درهم. شي حاجة يا سلام يا سلام يا سلام، لابساها ومبرده مبرده مبرده. توب انا نبصم عليها ال10، garantie من عندي. صافي البنات، donc نشوفوا لون اخر. الناس نشوفوا هاد la couleur هادي حتى هي غزاله تبارك الله. هذا c'est du burgundy، يقدر ما يبانش لكم la couleur هي هذيك في الفيديو، ولكن c'est du burgundy، كتجي يا سلام. شوفوا la poche، pantalon il est large. درتها مع هاد ال sac هذا، هاد ال sac هذا راه كيجي حتى مع البزيطيم ديالو، شفتوا؟ كيجي مع البسطام ديالو. صافي، والثمن ديالو 420 درهم، السويك 420 درهم. درتها مع هاد الفولاغ الحرير حتى هو داير 220 درهم. و l'ensemble من ال taille 40 حتى لل taille 50، السعر ديالها promotionnel 850 درهم. ونتلاقاو في لون اخر. Alors شوفوا لي هاد la couleur حتى هي كيفاش كتجي. راه عندي des couleurs كيجيو بحال مشابهين، كيبان لكم بحال la même couleur، sinon non، غير le dégradé ديالو، le dégradé ديال ال marron. كاينين بزاف les couleurs كيتشابهوا، شفتوا؟ كيجي يا سلام. Donc كيف ما قلنا كلشي هاد le perlage il est pressé. عندنا حتى هاد الطرطاقات هادو كيجيو زوينين، كيجيو comme décor، كيجيو غزالين. Donc le prix promotionnel 850 درهم عوض 1400 درهم، d'accord؟ المقاسات من 40 حتى ل 50. شوفوا لي هاد اللون هذا رائع جدا الصراحه. هاد ال bleu indigo جا جميل الصراحة مع دوك الزويقات اللي فيه، وحتى هادوك les accessoires جاو مناسبين. Donc حنا درناه مع فولاغ ديال الحرير و un sac في البيج و des escarpins في البيج، جا التنسيق جميل جدا. وكذلك هاد اللون هذا راه يبان لكم اللوينات كيتشابهوا، ولكن راه ما كيتشابهوش، راه dégradé ديال ال beige. Donc هذا غادي شوية un beige غادي شوية الموطارد، حتى هو جا رائع جدا في اللبسه. تنسيق تقدري ديري مع sac هكاك اولا sac في ال marron chocolat. وشوفوا ليا هاد البيج، كيف ما قلت لكم راه حنا دائما غاديين في ال dégradé ديال هاد اللوينات الادميه، لوينات جميلة جدا، لوينات رائعه، والتنسيق هو عادي جدا. يعني درنا فولاغ في البرونز وسويك على حسب les escarpins، ولكن الاختيار سيداتي تناسقيهم بالطريقة اللي بغيتي. شوفوا لي هذا الموديل هذا كيفاش جا، شوفوا يا سلام يا سلام، ما شاء الله. وفرنا لكم تشكيله جد جد رائعه، موديل اكثر من رائع. شوفوا ليا هادشي كلشي راه مخدوم باليد. هانتوما شوفوا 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 ليا le col كيفاش كيجي، le cache ديال السلسله، شفتوا كتجي فيها السلسلة ب le cache ديالها avec des poches، شفتوا كتجي لبسه يا سلام. غنحاول انني نوريها لكم عن قرب، نوريكم les détails اللي كاين عندنا في كل article. شوفوا ليا كيفاش كتجي، شوف شوف شوفوا ليا les manches، tissu ديالها 90% Tencel، 90% Tencel. اللور ديالها كيجي simple. et باش تكون عندكم l'information، هادي في تركيا راها كتباع ب 7150 ليره، 7150 ليره، يعني 1400 درهم و plus، يعني 1400 وزيادة باش كتباع في تركيا، صافي. شوف donc دائما شوفوا les prix بالليره، راه نتوما غادي تعرفوا ديك الساعة le prix اللي كيطلبونا حنا باش نبيعوا به. هذا en détail كيتباع ب 1400 درهم. شوفوا ليا ال pantalon large كيفاش كيجي، وكتجي l'ensemble شي حاجة غزاله يا سلام، شي حاجة لابساها بوحديتك، d'accord؟ المقاسات اللي فيه من 40 حتى ل 50، ياك فاطمة الزهراء؟ فيه من 40 حتى ل 50، والثمن ديالهم 850 درهم prix promotionnel، تخديناهم promotion. وريتكم الثمن ديالو بالليره التركية كيبقى ب 1400 درهم، صافي البنات. 7156 ليرة تركيه هي 1400 وزياده، غادي تاخذوه دابا ان شاء الله 850 درهم فقط. المقاسات من 40 حتى ل 50. ونشوفوا اللوين. يلا البنات، اللون الثاني في هذا الموديل، هاد le vert هذا، دابا عاد كتبان la couleur. شوفوا مع الاضاءه، شفتوا كيفاش كيجي غزال. انا درتو مع هاد الفولاغ هذا برونز، جاني راه جا معاه، ولك الاختيار ديريها سيداتي مع اي لون بغيتي. Donc كيف ما قلت لكم هذا في تركيا كيتباع ب 7156 ليره، donc ça veut dire 1400 وزياده. حنا دابا عندنا prix promotionnel فيه 850 درهم عوض 1400 درهم. المقاسات من 40 حتى ل 50، من 40 حتى ل 50. المقاس اللي لابسه انا المقاس 48. يلا نشوفوا هاد l'autre couleur، هادي كتبان شوية un marron chocolat، ولكن راه c'est du noir البنات، c'est du noir، شفتوا؟ et c'est du noir foncé، واخا مع الاضاءة راه ما كتبانش la couleur. هانتوما فيها، انا درت هاد la couleur هادي حيت جات على حساب طريزات تقريبا نفس la couleur. هانتوما كتبان لكم الطولة ديالها، انا راه كنلبس متر 72، انا فيا متر 72، متر 73، وراه تبارك الله كيجي واسع لان ال pantalon il est large. كما قلت لكم le prix ديالو 850 درهم عوض 1400 درهم، وراكم ملي غادي توصلوا غتشوفوا الثمن ديالها بالليره التركية راه 1400 وزياده. Donc دابا هي promotion، جبنا لكم هيزا، c'est une marque très reconnue، فيها 90% Tencel، donc qualité premium naturelle على le corps. ونتلاقاو في لون اخر. Alors شوفوا لي هذا اللون هذا شحال غزال، ما شاء الله تبارك الرحمن. اللون كيكون vraiment ما كنلقاوش دائما هاد la couleur burgundy، entre ال burgundy ال bordeaux. جا غزال غزال غزال. حنا درنا له التنسيق هنايا ب un foulard ديال la soie، داك le rose bébé، لان ديك la même couleur كاينه في le sac، نفس الزواقات اللي شرحناهم في اللوينات السابقه. القماش رائع جدا، le Tencel، le 100% Tencel ديال تركيا، شي حاجة يا سلام يا سلام. والسعر ديالو كيف ما قلنا 850 درهم، مقاسات من 40 حتى ل 50. Alors les عاشقات les ensembles، les عاشقات les ensembles بالصايه، ما نسيتكمش في هاد التشكيلة هادي. جبت لكم واحد les ensembles بالصايه اللي تقدروا تلبسوهم كلاسيك، كتقدروا تلبسوهم sport. يعني هادي راه نقدر نلبسها aussi مع des espas، صافي. Donc انا لبستها لكم كلاسيك، ولكن تقدري تلبسيها sport الغزالات. شوفوا كيفاش كتجي يا سلام. Tissu ديال 90% Tencel، la haute gamme ديال تركيا. Donc كيجيو فيها هاد جوج ديال الجويبات، كتجي ال col officier، كيجي فيها واحد الحزيم. انا ما درتوش، الطايات الصغار يديروا الحزام غيجيهم زوين، ولكن الطايات الكبار انا كنفضل بلا ما يداروا ليهم الحزامات. شفتوا كيفاش كتجي؟ يا سلام يا سلام يا سلام، كتجي شي حاجة غزاله. انا نسقتها هنا بهذا السويك هذا اللي عندنا مع le foulard ديال la marque سورا، حتى هو كيجي غزال. المقاسات اللي كاينين في هذا الموديل هذا فيه من 40 حتى ل 50، من 40 حتى ل 50. La taille اللي لابسه انا هنا ال taille 48، حتى هو السعر ديالو 850 درهم عوض 1400 درهم. نتلاقاو في لون جديد. الاخر ديالها كيفاش كيجي، يا سلام. شوفوا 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 la jupe، شوفوا la tombée ديال ال tissu كيفاش دايره، شي حاجة راقية الصراحه، rien à dire. عندنا هنايا des fausses poches، décoration ديالها كيفاش كتجي. اللي بغات تلبس شي حاجة confortable عليك بهاد les ensembles ديال ال Tencel. دابا في هاد الصيف كيتعاشروا حتى في سبتمبر ان شاء الله، donc août و septembre هادي هي اللبسه ديالكم. غنحاول نوريكم الموديل عن قرب تشوفوه كيفاش كيجي. غنوريها لكم في une autre couleur. Donc كتجي فيها السميطه، اللي بغات السميطه راه كتخلي السميطه، اللي ما بغاتهاش راه كتحيدها. ها نتوما كيفاش كتجي عن قرب. Tissu ما نقول لكمش كيفاش داير، و la jupe يا سلام يا سلام يا سلام. شوفوا ليا la jupe شحال فيها ديال الثوب، شوفوا تبارك الله شحال فيها ديال الثوب، شي حاجة غزاله غزاله غزاله. Vraiment لابسه شي حاجة بوحديتك و vraiment كتحسي براسك كلاسيك، او لا تقدري تلبسيها sport مع des espas. شوفي لك الاختيار سيداتي. المقاسات من 40 حتى 48، من 40 حتى ل 50 pardon. السعر ديالها 850 درهم عوض 1400 درهم. ونتلاقاو. شوفوا لي هذا اللون هذا حتى هو كيفاش كيجي، couleur ادميه. وشوفوا كيفاش جا مع هذاك السويك، نفس اللون تقريبا او le dégradé ديالو، وحتى ما شاء الله le foulard حتى هو جا معاه مزيان، جا غزال. Donc موديل رائع، قماش اكثر من رائع، le 90% Tencel من ماركة جد جد راقيه. ونتلاقاو في موديل جديد ان شاء الله. Alors رجعت لكم بموديل جديد، l'ensemble ديال هاد la marque ال haute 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 gamme. شوفوا ليا كيفاش جا l'ensemble، يا سلام. دائما في ال tissu ديال Tencel كيكون الثوب ديالو صيفي écologique زوين، très confortable في اللبسه. شوفوا ليا كيفاش كيجي، يا سلام. انا غنوريكم les détails ديالو. انا درتو هاد التنسيق بحال هاد الشكل هذا، وانتي سيداتي غتنسقيه بالطريقة اللي بغيتي. كاين عندنا le choix في les sacs، كاين عندنا les choix في les foulards، كاين les foulards هكا فيهم les couleurs، كاين اللي عندنا لون واحد، لكن الاختيار سيداتي. دابا نوريك le détail اللي عندنا في la chemise. La chemise ما شاء الله، شوفوا كيفاش كتجي la poche، شوفوا كيفاش كتجي la poche، كتجي غزاله غزاله. وعندنا هاد هو راه كيتسد بالصديفات، وعندنا هاد la bande هادي كتجي هكا باش كتجي le mariage ديالها مع الكميمات، وكتجي هكا droite. صافي البنات، من هنا كيجي شوية كلوش باش ما يجيكش مزير. Donc l'ensemble رائع جدا. بالنسبة للثمن ديالو حتى هو يبقى لكم البنات ب 850 درهم عوض 1400 درهم. والسروال ديالو راه كيجي هكا، كيجي كلوش. شفتوا؟ شوفوا الثوب كيفاش طايح، شي حاجة يا سلام. Donc البنات الثمن ديالهم 850 درهم عوض 1400 درهم. ال tissu ديالو rien à dire. ونشوفوا في هذا الموديل فيه جوج لوينات. Donc ان شاء الله انا غنوري لكم اللون الاخر ديالو. وشوفوا لي هاد la couleur هادي حتى هي ادميه. هذا c'est le contraire ديال الموديل اللي قبل في اللوينات، يعني دابا la couleur اللي غالبه هي شوية المغلوقه، وهذوك الزويوقات ديالها بال beige clair. La couleur رائعة رائعة جدا، وحتى التنسيق اللي درنا ليها ما شاء الله جاه كيحمق. ونتلاقاو في موديل جديد ان شاء الله. بنات بنات، شوفوا لي هذا الموديل الجديد اللي جبت لكم ثاني، شي حاجة يا سلام يا سلام. La même marque، la haute haute gamme. صافي الغزالات، شوفوا لي كيفاش كيجي. C'est un ensemble فيه 90% Tencel، donc qualité ديال ال tissu premium، rien à dire. كيجي كله غادي بالطرطاقات، كله غادي بالطرطاقات. هنا عندنا واحد الزواقه غنوريها لكم، un modèle juste à côté. شوفوا لي هاد الزويقه ديالو كيفاش كتجي. هادشي كلشي البنات مثبت، ما تخافوش منه. هذا طريطيقات، un ensemble très très joli، très moderne. Le pantalon ديالو il est large. شوفوا ال pantalon large، شفتوه كيف ما لابسه انا، ما كيجيش لاصق على la taille. المقاسات اللي فيه 40، 42، 44، 46، 48، 50. السعر ديالو 850 درهم، prix promotionnel، qualité premium. ان شاء الله تجيو وتشوفوا ال tissu. انا درتو مع واحد الفولاغ ديال la marque صوره. Donc هاد الفولار ديال تركيا هذا داير 320 درهم، l'ensemble داير 850 درهم. ونشوفوا الوينات اللي باقيين فيه. الازرق يا لالا، الازرق وما ادراك ما الازرق، شي حاجة غزاله. هذا ماشي الزرق هذا بزاف foncé، هذا c'est un indigo. وحتى التنسيق اللي داروا في اللوينات مع un beige، un bleu ciel، نسقنا مع un foulard ديال الحرير حتى هو فيه جميع هذوك اللوينات اللي كاينين لا في الصباط ولا في هذيك الزويقات ديال اللبيسه. ودابا غادي نشوفوا اختي ال camel. شوفوا لي هذا ال camel حتى هو يا سلام يا سلام، رائع جدا. حتى في التنسيقات ديال هذيك الزويقات او les accessoires ديالو جاو معاه رائعين. حنا درناه مع فولار ديال الحرير ديال تركيا، 100% تركيا. الثمن ديالو 320 درهم. كيجي كله حتى هو بالطرطاقات كيف ما شرحنا في اللون الاول، والطوله ديالو ما طويل ما قصير، وكيجي رائع في اللبسه. Alors شوفوا لي هذا الموديل هذا كيجي شوية oversize، كيجيو هكا الكتيفات نازلين. كيجي، انا غنوريكم عن قرب les détails اللي فيه. شفتوا؟ كيجيو الكتيفات ها هما نازلين، كيجي oversize، كيجي كله هكا مرصع بهاد الحجيرات هادو. شفتوا؟ شوفوا ليا les boutons ديالو كيفاش كيجيو، اكسسوار غزال. كيجي le col ديالو chemisier normal. شفتوا؟ اللي بغات تشدو هنايا راه تقدر تشدو. السيدة اللي ما دايرينش الحجاب تقدري تشديه من هنا ولا وتقدري تخليه. Alors هذا حتى هو نقدروا نلبسوه هكا بوحديتو، ونقدروا نلبسوه مع ال basique من التحت، يعطينا style 3 pièces. الظهر ديالو كيجي simple. شفتوا؟ Tissu ديالو كيف ما قلنا فهاد la marque هادي عندهم 90% Tencel، donc qualité premium. طايات اللي في هذا oversize فيه واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. اللي لابسه انا taille جوج، ياك؟ اللي لابسه انا البنات taille جوج. Donc اللي كتلبس 50 تلبس taille 3، 52، 54 taille 4. Donc راه كيجي oversize، donc كيجي غزال غزال غزال. الثمن ديال هذا 850 درهم عوض 1400 درهم. Qualité premium لا في ال tissu ولا في ال modèle. Le pantalon كيف ما كتشوفوا هنايا كيجي large حتى هو. شوفوا كيفاش كيجي le pantalon large، والثوب ديالو، la qualité ديالو، تتقربوا ليه وتقيسوه ديك الساعة تحكموا عليه. شي حاجة يا سلام يا سلام يا سلام. يلا البنات، رجعت لكم موديل جديد، ensemble رائع رائع بامتياز، شي حاجة غزاله. كيف ما متعودين كنجيبوا لكم القصار شوية والطويل. Alors اللي كتبغي. فوت الركبه، ها هو هذا فوت الركبه، شوية اللي قصر عليه حتى هما كاينين نفس القماش 90% تنسيل. انا غنحاول نوريكم الموديل عن قرب تشوفوه كيفاش كيجي. قبل شوفوا كيفاش نسقتو لكم مع هاد ال foulard bronze وهاد السويك هذا. تقدروا ديروا فولاغ في الاسود، sac في الاسود، اولا فولاغ فيه اللوينات بما انه هو uni. المهم التنسيقات تبارك الله عليكم، ما نخافش عليكم. اولا sac في القهوي. المهم كاينين بزاف الطرق باش ديروا التنسيقات. Alors ال modèle، شوفوا ليا الثوب كيفاش داير، ثوب خفيف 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 خفيف. اللي vraiment كتبغي الاقمشة خفيفه، شوفوا كيفاش كتجي السنيسله، كيفاش كتجي ال décoration. هنايا قماش وهنا قماش، شفتوا؟ لا فيه واحد الزواقه، شوفوا شوفوا واحد الزواقه منه فيه، صافي منه فيه، ما كتبانش على حسب الاضاءه. شوفوا، وكنجيو لهنا، شوفوا ليا la poche ديالو كيفاش كتجي بهاد la bande. هادي c'est une fausse poche، juste décoration، كتجي غزاله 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 الفوقاني ديالها، وكتجي حتى الكميم في هاد الصديفه. اللور ديالو كيجي على هاد الشكل، شي حاجة يا سلام. و le pantalon راه large البنات، شوفوا ليا ال pantalon large، شوفوا ليا الثوب كي داير كيف ما انا لابسه. Donc كيجي l'ensemble غزال غزال، حتى هو المقاسات فيه من 40 حتى ل 50. السعر ديالو 850 درهم عوض 1400 درهم، سعر promotionnel. هذا فيه فقط série وحده، donc اللي مكتب ليها الصحة والراحه. موديل اكثر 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 من رائع.